اهلا اهلا. زدت تذكرها الثنية هذه؟ انت ما جيتش قلت نجي كان. والله المدة اللي فاتت الكل مخنوق لهنا بالخدمة. قلت كي نتفاضى نتعدى نطير منها وحشة. هيا اقعد اشرب حاجة خلينا نمشي نبدل ونجيك. شبيك خارج؟ السي العربي يستنى فيا. تعطيني ربع ساعة ونرجع لك الأخرى. عماد نحبك تعاوني، ما ثم كانت ينجم يعاوني. خلينا نشربوا حاجة ونحكيو. بقي ما تقلق روحك، اسمعني الساعة. هاي تفضل. مش انت قبل تقول لي احنا حبايب وكان نستحق حاجة نجيك، أنا تو مستحقت لك. شنو؟ كليونات تاع كمال قبل، نحبك توريهم ثنية داري. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية نحبك تغطي عليه مع الحاكم كما كنت تعمل مع كمال قبل. Bien sûr من غير ما تخمم، عندك ال pourcentage بتاعك. أما الحاجة الثالثة نحبك تعاوني على أمير ونادية. أنا ما لقيت لهم حتى ثنية، درت منا شيء. وأنت ما يصعب عليك شيء عاد هكا ولا؟ صحيح والله، خاصة عجبتني الثالثة. كيفاش تحبني؟ ايش تحبني نعمل بالضبط؟ شوف غير ما طول عليك، أنت كبير وتعرف وما يصعب عليك شيء. الكبيرة نبداو بها، طفلة بنت عليك وانت قلت لي حاجتك بها هكا ولا؟ جيبها لدارك، كاميرا تصور، كانت واقفة على ساقيها. شنو؟ ما عملناهاش قبل؟ انت عملتها ما عملتهاش انا. نحب نعرف باش تعاوني ولا لا؟ هاي شوف، أنا يلزمني نبدا اليوم قبل الغدوة. إذا كان ما نبداش باش نلقى روحي في الجوع أنا وبنتي، ما نجمش نقعد مكتفة يديا هكا. هكا عندك أنا الكل وأنتي تجوع. برا أنا حكاية فارغة. عندك سي العربي ما أدراك وتجوع، خلينا نطير منك وحشة وبعد نقولوا لقيتها سي العربي، خلينا ناخذ مبروك. شبيه؟ عماد ما حاجة أنت ما تعرفهاش. شني؟ إن شاء الله خير. مش خير، شر. أكبر شر نجم يجي المرأة تخدم في خدمتي. يتكلم! عماد أنا عندي سيدا. وأنا وأنت واللي صار من بيناتنا. أنا ملي عرفت روحي مريضة بطلت كل شيء، ما ضريت حد. بقى قبل ما نعرفش. نعرفش؟ هبلت في مخك ولا شبيك؟ تحكي معايا كانك عندك هواية ولا ماخذ هواية على جنابك. مديتي توجع. صعيب. اخرج عليا.